لما يغيب الأسد بتفلت الطباع. مش يعني إن غبت يومين انشغلت مع الحبايب على اللايفات، يعني نسيتكوا يا كلاب. الإسرائيلي يا اخوان جاي بهايط بده يلعبني روم 1 في 1. المهم جبتلكوا اياه روم 1 في 1، ويا حبيب الله ندي منه اجو في حياته لعبني روم. تعالوا اشرح لكم شو اللي صار في الروم بالضبط. حبيت امسي عليه بطريقة الفلسطيني وديته اول بوكس وجهه بطل يشوف. طبعا يا اخوان بشيت عليه هو مكمبر لسه جبته. طلع ما انا وابو مش عارف يدمجني. وهنا شو صار يا اخوان؟ ما رجعت لورا، انا بشيت عليه ضليتني في بيته في منطقته. بدي ابش عليه يا اخوان عشان طالع 2-0 لو بقتل مين؟ الكابتن ضلوا قاعد استنى شوي، ولو جابك كمان مرة انزل واحنا هنفضح ارضه. هنا كانت المرة التانية وجاب الكابتن ونزلنا انا والكابتن طواط ومزعنا وجهه طواط قدام انفور. دمج لي الكابتن بلعته اول طاوة بالصلاة على النبي. بعد البوكسات يبقى هاي البوكس وطاوة عدوا معايا. طبعا بشت له مش عارف يجيبني يا حرام، وانا بزحلق وحامل له طاوة وهو انفور مش عارف يجيبني. تاني طاوة واحدة انفور لعيون الحبايب. كلب على اللوبي ما تتحدى عمك الفلسطيني. هنا بشت له بعد ما الكابتن دمجه برضه انا وياه لحقنا طاوة كبس واحدة وانا كبست التاني جبته. عمك الفلسطيني ما تتحدى. عدوا انتوا عدوا كمان طاوة، انا نسيت من كترهم نسيت. طلع بشرد اتدخل اخونا الجزائري قال لك انا نفسي اخبط طاوة. الكلب هذا مش عارف، وانا يعني انا شايف كلب بيلعب بس نفسي اخبط طاوة. ابلع بوت شو بدك تعمل يعني قدام عمك الفلسطيني والمصري والجزائري؟ بتغدر ليش؟ طب ما نزل لك 1 في 1 ومخبط على وجهك بتروح بتغدر وحوش.